الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال. وإلى حضرة الرسول محمد المصطفى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله ألذ كلام المرء في طول محياه وأحسن ما يلقاه من أجر أخراه إذا ما دعا رب السماوات مولاه أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو الله يا الله يا الله استجب اللهم يا الله هنيئا لذي دين قويم على الدنا ومن قام جوف الليل خوفا وما ولا وأمسى بذكر الله لله معلنا أيا حسن الأوصاف يا حسن الثناء ويا محسنا عم الأنام بحسناه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله أيا من جنى عظيما ومعثما وأضحام حياه الوسيم مكلثما سل الله غفران الذنوب تكرما هو الله في الأرض هو الله في السماء هو الله ما أحلى الثناء وأشهاه الله يا الله يا الله استجب لنا الله يا الله الذنب بالصفح علمه وأتقن في كنز الخفيات علمه جليل عظيم الملك قد جل عظمه يطيب ويحلو كلما كرر اسمه مرارا وترتاح النفوس بذكراه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله بأسماء تجلى العيون من العمى ويروى بها القلب الصديء من الظما وتزهو بها الشمس المنيرة في السماء وتلتذ أفواه بأسماه كلما تكرر منه الذكر تلتذ أفواه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله محبته تولى القلوب مهابة ويلقى بها يوم المعاد مثابة إذا الليل جنان منها كآبة تحن وتلتاه القلوب صبابة إليه فلا زالت تحن وتلتاه الله يا الله يا الله تسبح الأملاك في برزخ السماء وتذكره ذكرا مجيدا معظما وتدعو بها يا من تفرد منعما يا خالق الكرسي والعرش والسماء وخالق ما تحت الجميع وأعلاه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله أيا من على العرش الكريم قد استوى إذا ما نوى عبد يحقق ما نوى ويا عالما ما في الضمير وما حوى ورازق من في البر والبحر والهوى وما أحد يرزق فيهن إلا هو الله يا الله يا الله استجب لنا
قدست يا من يمم الخلق جاءه ويا سامعا من كل داع دعاءه ويا مرشدا أهل الطريق سواءه ويا رب كل الخلق بل يا إلهه ومن عم كل العالمين بآلاءه سر غيبه ويا من يعفو عن عبد ترادف ذنبه ومن يستر العاصي وإن ساء عيبه وما كان من رب فإنك ربه وما كان من مولى فإنك مولاه شؤون العين تجري إلى المقى وأودعتها دمعا حريقا مرققا وأرسلت ماء الحزن في الأرض مغدقا تعاليت يا ذا الملك والعز والبقاء فما لك أنداد ولا لك أشباه منا بلطفه ويفطر بالنعام جودا بعرفه ويفرج ضيق الكرب سرعا بكشفه ومن لا يحيط الواصفون بوصفه فمن ذا الذي بالفهم يدرك معناه الألباب عد صفاته وأعياهم تعداد حصر هباته يمن على من شاء من نفحاته تخاصرت الأفهام عن كله ذاته فلا كيف هو تدري العقول ولا ما هو مدى وأودى وأوعدهم يوم القيامة مشهدا وأنزل فرقانا على خير من هدى قديم أخير ما له قط مبتدا ولا منتهى تفنى الدهور ويبقى منيع ليس نشهد ضده علي كبير ليس نعلم حده مفاتيح علم الغيب يا صاح عنده ولا قبله حي ولا حي بعده ولا مثله حي يدوم كمحياه العبد في الكون عامل إذا العبد مشغول بدنياه غافل به يدرك الإنسان ما هو آمل فكل إله غيره فهو باطل وإن قال بعض الناس ذاك وسماه معين على الأمر الأسير موجه حسيب رقيب رازق زازق المرء حبه فحاشاه مما قال فيه مشبه مشبه وحاشاه من إفك المعطل حاشاه له هو العدل في الأحكام يظهر عدله تنزه عن ذي شركة أيما له وعن ولد صنو وعن والد له وعن ذكر يعزى إليه وأنثاه الله يا الله يا الله
المرء من عثراته ويصلح ما يجنيه منها فواته ويحمل ما يخشاه من تبعاته فسبحانه في ذاته وصفاته ويكفيك في تنزيهه قل هو الله الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله. لقد فاز من أنسى منيبا وطائعا حزينا وفي العفو المهيمن طامعا وبات كئيبا باكي العين ضارعا ولله أسماء حسان إذا ما دعا إليه بها داع أجاب ولباه الله يا الله يا الله إذا إلا اللهم يا الله. هي العروة الوثقى تنيل ولاية لذي رغبة فيها وتعطي حماية بها كما هدى الرحمن قوما هداية مباركة من يسأل الله حاجة بها فليثق أن يستجاب لدعواه العلم خذها للمخافة عدة وحول عليها يوم بعثك عمدة وأحسن بها ظنا إذا ما رمت رفعة وقد عددت 99 لفظة وقد وعد المحصي لهن بحسناه الله يا الله يا طريق الفضل حين عرفتها على جهة التشبيه حين سبقتها بذلت اجتهادي في القواف جعلتها جعلت بيوت الشعر حين نظمتها وألفتها في السمت عدة أسماء الله يا الله يا الله تمايل أهل الحب عند شرابها ونالوا بها فضلا بقدر اكتسابها بها الله أوصى ملما لثوابها تكفل للداعي متى ما دعا بها إليه بأن يعطى مناه وأهواه ضمنها القرآن عند نزوله فحسبك من ذي العرش تصديق قوله توسلت آليها بها في قبوله بها يدرك الإنسان غاية سوله ويبلغ ذو الحاجات ما كان يرضاه شديد الأمر يرجى انكشافه سريعا بلا عوق ويرجى انصرافه وينجو جميع الشمل يرجى ائتلافه ويرجو بها المطرود مما يخافه ويكفى بها الملهوف ما هو يخشاه الله يا الله يا الله يجد المحزون في القلب نشأة ويهدى بها القلب المذلل هدأة ويلقى بها عند الشدائد فرجة إذا ناب أمر فاتخذهن عمدة لما تتمناه أو لما تتوقاه صاحب أدر وكم وريدوا خي فكرر من شرابك ثم زد ونافس بها في طول عمرك واجتهد وإن خفت من أمر مهم لم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل ياه عاجلاً
فيسر لعسر الأمر منك تسهلا فما خاب من أضحى لنيلك آمنا إليك توسلنا بك الله أولا وأول ما يبدأ به العبد مولاه الله يا الله يا الله الله يا لطيف نجنا مما نخاف الله يا لطيف الطف بنا والمسلمين طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض إخلاص شأننا أجرنا من الخذلان يا رب واهدنا بجودك يا ذا الجود والطول والغنى وبالجد والمجد الذي طال مبناه الله يا الله يا الله إذا اللهم يا الله بمنك يا من ليس يوجد مثله ومن للشدائد الخطب قارا يحله ومن يرشد الإنسان إن طم جهله وبالكرم الجم الذي أنت أهله ولولاه ما كنا على الأرض لولاه الله يا الله يا الله إنك إلا اللهم يا الله سألناك يا تواب في كل حالة تمن على العاصين منا بتوبة فجد بالأمان منك من كل نقمة بما لك من لطف علينا ورحمة وعطف وستر مسبل قد عهدناه الله يا الله يا الله إذن لنا اللهم يا الله جعلتك يا كاف العظائم عمدتي لعل رجائي فيك يبلغ منيتي دعوتك مضطرا لتغفر زلتي كذاك توسلنا بأسمائك التي ينال بها داعيك ما يتمناه الله يا الله يا الله إذا إلا اللهم يا الله والجوهر الشفاف معدن غرس فعش طالبا ما دمت للفضل ملتمس ومن نورها الدري يا صاعي فاقتبس وهن هو الله الذي لا إله في السماوات والأرضين يعلم إلا هو الله يا الله يا الله إذا إلا اللهم يا الله أفدت سليم القلب خيرا إفادة وأوليته خيرا لحسن إرادة وناديك يا وهاب هل من زيادة ويا عالما غيبا كعلم شهادة محيطا بأقصى الشيء منه كأدناه الله يا الله يا الله إذا لنا اللهم يا الله لك الحمد والشكر الممجد والثناء على النعم التي بها تستحسنا لك المن والفضل المؤبد ربنا ورحمن دنيانا يعم ولدنا رحيما يخص المؤمنين بأخراه الله يا الله يا الله أباد الذي الإشراك إذ بان شركه وعاقبه حقا وعجل هلكه وعزر من أدناه للترب نسكه هو الملك الأعلى الذي ليس ملكه يزول هو القدوس قدس أسماه وعرض وهول مفزع واستقامة على الله لا يخفى لديه ظلامة سلام وفي ذكر السلام سلامة وفي مؤمن أمن لنا يوم نلقاه
الرشد كن لله ما عشت مذعنا مكبا على الطاعات فالعمر قد دنا ولا تأمنا مكرا خفيا لربنا هو الله حقا لا يزال مهيمنا علينا فيحصي كل ما قد فعلنا صفات مقصر لمبتدئ الكونين عي مقهقر هو الله فرد للأمور مدبر عزيز وجبار مع متكبر فسبحانه عن لات كفر وعزاه فانقادت ممهدة الثرى وأنزل غيثا صيب الودغ ممترا فعاد به العشب المفتت أخضرا هو الخالق البارئ المصور للورى برى كل شيء باقتدار وسواه العرش عن كل ملحد وخلده في قعر نار ممدد وزخرف جنات النعيم لمهتدي هو الله غفار وقهار معتدي هو الله وهاب لمن شاء ما شاء في يوم نلتقي تحسر أهل الإفك في كل مسحق وفاز الذي بالله لاذ وما شقي هو الله رزاق وفتاح مغلق عليم بما أخفى الضمير وأبداه الذي أضحى يئوسا وقاطنا وكان عليه يوم يأتيه ساخطا ووفق من للخير أضحى مرابطا هو الله يدعى قابضا ثم باسطا وما خافض أو رافع قط إلا هو شرابا طهورا مستديما بذكره وأيدهم بالحق فضلا بنصره معز مذيل من يشاء بقهره سميع بصير كل شيء بمرآه للعم الضرير برزقه ومن على العاصي المسيء بعتقه وأسكنه دارا بمقعد صدقه هو الحكم العدل اللطيف بخلقه خبير بمن يعصيه منا ويخشاه ومطلبي وغاية مقصودي وأحسن مكسبي فأنت الذي في كل حال لطفت بي حليم عظيم العفو عن كل مذنب مصر على ذنب عظيم تغشاه قبيح الذنب يا خير ساتر وتبت على العاصين أهل الكبائر وفضلك لا يحصيه عصر الحاصر عفو لذي ذنب شكور لشاكر علي كبير ما أعز وأعلاه يقام حدوده وبالنار
الأنكال يخشى وعيده على العبد يوم البعث تبدو شهوده حفيظ مقيت ليس شيء يؤده حسيب جليل حسبنا إن ذكرناه صانع وللشهب وسبع السماوات رافع وللحجب والأملاك نور وجامع كريم رقيب لي مجيب وواسع حكيم ودود لا يضيع أوداه لما شاء فعال بالأمر حادث وفي بصدق الوعد والعبد ناكث وأوصافه الحسنى مجيد وباعث شهيد وحق كل هذا تسماه وإيجاد كل الكون من فضل حصل بها العبد يعبى يعطى بالتوسل ما سأل ومنها وكيل والقوي المتين والولي الذي من يرضى عنه تولاه قدرته للسحب في الجو منشئ وللفلك فوق الماء بالريح مجري وللعبد من كل شدائد منجئ حميد فعال ثم محصي ومبدئ معيد هو المحيي المميت براياه أعوذ من كل ذي سطوة عذي ولذب وسيع الجاه من شر لذي تجد سرعة الإنقاذ من كل منقذي هو الحي والقيوم والقيوم والواجد الذي له الطول وهو الواحد الماجد الله على خلقه والكل في الحكم صاير فيشقى بها بر ويسعد فاجر هو الصمد الأعلى الذي هو قادر ومقتدر ما شاء في الخلق الله للأرض بالغيث ممطر ومن فضله يغنى عديم وموسر ومن منه الرزق القليل مكثر مقدم هذا قبل هذا مؤخر فمن شاء أدناه ومن شاء أقصاه وأنزل تبيانا نفى كل مشكل وأوضح برهانا على كل مبتل هو الأول المعروف أول أول هو الآخر المغني الذي ليس يفناه قدرته الكون المكون كائن ومن صنع الليل المعسعس ساكن عليم بما في الدهر للمرء كامن يرى ظاهر في أمره وهو باطن فما أظهر الرب الكريم وأخفاه الله
الذليل المرين حار فكره بها خائف الملوف يجبر كسره هو الله ولله للأمر غيره هو المتعالي لا تناهي لعلياه الله يا الله يا الله قد كان في الليل جوده ومن كان في إحسانه يستمده ومن شغله في مدة العمر حمده هو البر والتواب إن تاب عبده تلقاه منه بالقبول وبشراه الله يا الله يا الله لأهل الشرك والكفر في غد جحيما وأنكالا وأقبح مورد وسلم أهل الدين من كل موعد ومنتقم من كل طاغ ومعتدي محل شديد الانتقام بأعداه الخلق بالحق تنفذ وطالبه من كل سوء معوذ وصارخه من كل ضيق منقذ عفو رؤوف مالك الملك وهو ذو جلال وإكرام لمن يتولاه الله يا الله يا الله فرج هم المرء للضر دافع وللنمل تحت الأرض في الليل سامع عليم بما في البر والبحر واقع هو الله سمى مقسطا وهو جامع غني ومغني من تولاه أغناه الله يا الله يا الله كل ذي باس من الخوف خاضع وكل بليغ في المقالة خاشع إليه جميع الأمر لا شك راجع وهو المانع الضار الذي هو نافع هو النور والهادي البديع لما شاء الله الحكم يوم لقائه وحاسب من في أرضه وسمائه وأورث دار الخلد آل ولائه هو الله باق لا انتهى لباقه ووارث كل الخلق إن هو أفناه قال عبد السوء يا رب في النداء أجاب ولباه وجنبه الردى وسلم من كيد الشياطين والعدا رشيد فقم أرشد العبد للهدى صبور على الشيء الذي ليس يرى الله الله يا الله يا الله سبع الطباق وما حوت وشم الجبال الشامخات وإن علت لحاجاتنا اللاتي القلوب بها نوت بأسمائه الحسنى التي قد تقدمت وأوصافه العظمى جميعا سألناه يا خير قادر سألتك كشف الغم يا خير قاهر بأسمائك التي زهت كل خاطري وما كان من اسم خفي وظاهر سواهن إلا لا أننا قد جهلناه الله يا الله يا الله الله يا لطيف انظر بنا
بفضلك هب للخلق يا رب عصمة من السوء والفحشاء منا ورحمة بجودك من يفرج الضيق سرعة وبالأنبياء ثم الملائكة جملة ممن لم يسم الذكر منهم وسماه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله كثير الخطايا يا رب عند ابتهاله توسل مضطرا لتجميل حاله بنور محيى المصطفى واشتعاله وجملة أزواج النبي وآله وأصحابه ممن رآه ووالاه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله يا الله يوم البعث يمحو لذنبه ملاذ عظيم الذنب بالله ربه مما بمن ليلة الإسراء جاز بحجبه وبالتابعين الكل من بعد صحبه ومن رضي الرحمن عنه وأرضاه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله وجوبنا على الإنسان بذل جهده ليرضى عليه الله يوم معاده بسر ذوي الأسرار أهل وداده وبالأصفياء الأولياء من عبيده ومن خصه بالقرب منه وأدناه وقل غافر الزلات عبدك آبك وسله بعز العز والدمع دافق وما خلق الرحمن وهو خالق كذلك من خلق إلى يوم نلقاه كم حبر مكين ومنقذ رضيع لبان الذكر بالذكر معتدي وأشعث مخبر الذكي وجهبذي بكل توسلنا إلى جودك الذي عممت به يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم نجنا مما نخاف الله يا لطيف انصف بنا والمسلمين علينا المنايا سيف بغتتها يسل وأعمالنا تدنو وآمالنا تطل سألناك والألباب مقبولة ذهل نتوب على العاصين منا وتقبل الموسيء على ما كان منه ويرضاه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله وعشنا من الأوزار لن ندري ما نقول ولم تدري أي الدار بعد الفناء نحل رجوناك والله الذنب والذنب قد قل وتغفر ذنوب المذنبين وتصفح الخطايا وتمحو كل ذنب جنيناه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله إذا ما دجا الليل وأظلم ثم جن ونامت عن عيون الخلق والكون قد سكن دعاك عسير الذنب في السر والعلن فيا أيها الرب الكريم وخير من ينادى به رباه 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 الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله لجانا إليك الله في كل أزمة فكن دافعا عنا لكل ملمة وكن كاشفا عنا صدى كل ظلمة تفضل علينا يا كريم برحمة تعم جميع الخلق منا وتغشاه الله
عليك بعطفة وصفح خطيات وغفران زلة وجد بالحياء المحي على كل بقعة وعم به أقصى البلاد وأدناه. من نوره قد تلألأ ومن لجميع الخلق أبدع منشئا تدارك عديم الصبر والصبر قد نأى فقد قنط الإنسان من طول ما رأى وقد فتتت من شدة الجذب أحشاه. بغيث منك يسمع وقعه على الأرض حتى يذيب الضر نفعه فتشتيت حال المرء قد عز جمعه وقد ضاق بالإنسان المحل ذرعه وقد بلغت أقصى الحناجير حوباه. فهرة فجادت بماء وهي تهمي مدرة فكم بلدة أحييتها وهي ميتة فعجل لنا بالغوث والغوث سرعة بكل حياء يحيي البلاد بسقياه. لم تردد لنيلك طالبا ومنك فلم يأت المؤمل خائبا فبالله غيثا فوق خلقك ساكبا ويروي الربا والواد لم يبق جانبا من الأرض قدر شبر إلا ويملاه. مترادما وأمنا وإيمانا من الشوب سالما بمعروفك المعروف زدنا مراحما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونم لنا عشب النبات ومرعاه. نجنا مما نخاف الله يا لطيف الطف بنا والمسلمين بشكرك علمنا على كل نعمة ولا تخزنا يوم المعاد بنقمة وجدنا بغيث مخصب كل بكرة وأرخص لنا الأسعار في كل بقعة واغني جميع الخلق كلا بمعناه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله على الدين والتقوى وحفظ أمانة وزهد وإخلاص وترك خيانة أعنا بفضل منك خيرا إعانة وسهل ونفس وقل كل لبانة وتب وعف واغفر كل ذنب فعلناه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله الله يا لطيف أرجنا مما نخاف الله يا لطيف أرزقنا دموعي في خدي تسح ضوارف وفي موجتي نار وقلبي واجف مقيم على الزلات والذنب عاكف وعبدك سعد مستحم منك خائف وقد كثرت زلاته وخطاياه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله بالنفس تعت في ميادين عجبها وشيطانها عون لها يوم حربها
ولم تلق ذا نصر على اسم حزبها وقد نظم الأسماء مستشفي أنبياء إليك فقل من أجلهن قبلناه الله يا الله يا الله أهل الفضل من كل موقن وكل بليغ في الدعاء ومتقن توسل ذو الإلحاح في كل موهن وأحسن فيك الظن يا خير محسن يثيب على حسن الثناء بحسناه الله يا الله يا الله تجاوز لما مضى ولا تكو عن وجهي لوجهك معرضا وحصني من شر المقادر والقضاء وقل عبدي يبشر بالقبول وبالرضا وسل كل ما تهوى تنله وتعطاه الله يا الله يا الله السماء الساعة التي تيقظت من نومي وطول غفلتي وسلمت ما ألقاه من ضعف حيلتي أجب دعوتي يا ربي أقبل وسيلتي وقل كل ما أملته في تلقاه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله الله يا نجنا مما نخاف الله يا لطيف انتف بنا والمسلمين ذنوب الفتى يا ساحق السر نداه وعفو محب العفو حقا دواءه فعجل بفضل منك فيه شفاءه وأزل ثواب العبد واجعل جزاءه رضا منك واجعل جنة الخلد مثواه صحيفة متقن خفي على الأمصار عندك بين بمنك يا ذا الجود قل أنت آمن فإن عظيم الذنب عندك هين حقير إذا بالعفو منك قرناه الله يا الله يا الله شبابي في الصبا غير عائد ونور مشيبي في الكونة عائدي إلى كل خير رب قرب تباعدي وحطني وأولادي وأمي ووالدي وأهلي وجيراني ومن قد صحبناه الله يا الله يا الله والبيت الكريم ومن سعى بها ذاكرا وفي مواقفها دعا أطل عثرتي وأقبل دعائي مسرعا ومن كان أوصاني كذلك بالدعاء ومن قد قرا في العلم بابا وأقراه الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله يا لطيف قلتنا مما نقى الله يا لطيف قلتنا على مكسب الطاعات يا رب قولي وصف معاشي من مريد ومشتني ولا تحرقني بالجحيم وتلقني ومن كل ما أشكوه يا رب عافني كأيوب إذا عافيته بعد بلواه سوء نفسي أذلها عسى عن قريب أن تتوب لعلها
فيا ربي أسلح منك بالفضل فعلها وأنجح لنا منك المطالب كلها وحقق لنا فيك الذي قد رجوناه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا العرض يا رب نجنا ومن حوض خير الرسل غرقا فاسقنا وفي جنة الفردوس يا رب أبقنا وأسبل علينا ظل سترك واكفنا من السوء والمكروه ما نحن نخشاه. ذب نبي محقق بتخميسها نقصا فبالنقص ينطق سألت له الباري المهيمن يلحق بمن في جنة الخلد للكأس يضيق ويجعل في أعلى الفراديس مثواه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله. فلست بقول ولا أنا من أهل العقاريض وحزبه ولكنني عبد مسيء لذنبه وملتمس من فضل أسماء ربي ثوابا وأجرا يوم يأتي بأخراه. ورمت مرام النفس جهلا بجهلها فخفف بفضل منك أعباء ثقلها وصل على خير البريات كلها أجل جميع الخلق قدرا وأسماه. الله وقد شهدت آي الكتاب بصدقه وخصص بالإسراء فوق براقه وساد على كل الأنام بسبقه محمد الهادي إلى خير خلقه هو المصطفى المختار قدسنا أسماه. الله يا الله يا الله استجب لنا اللهم يا الله يا لطيف نجنا مما نخاف. الله يا لطيف ألطف بنا والمسلمين. الله يا لطيف نجنا مما نخاف. الله يا لطيف ألطف بنا والمسلمين. الله يا لطيف نجنا مما نخاف. الله يا لطيف ألطف بنا